يا مساء السعادة والسكر الزيادة على متابعيني الحلوين من داخل مصر ومن خارج مصر. بشكركم كلكم على متابعتكم ليا وتفاعلكم معايا، واللي أول مرة يشوفني بقى مينساش اللايك والاشتراك في القناة يشرفني وينورني، ويفعل الجرس بكلمة الكل عشان يوصله كل جديد. النهاردة هنعمل مع بعض بقى صينية سوسيس أو بيكي سوسيس زي ما انتوا شايفين كده، حاجة تحفة بجد، جميل جدا. نسمي الله ونصلي على رسول الله ونشوف هنعمل ايه مع بعض. ده السوسيس طبعا هقطعه كده شرايح كده بالورب، وطبعا هنجيب بقى صينيه كده فيها شويه زيت محترمين كده حلوين، وهنزل ببصله كده مقطعاها انا مخرطاها بالسكينه على ايدي. عايزين بس هي في الكبه مش هتبقى حلوه يعني. طبعا هندبل البصله كده لحد ما لونها يصفر بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ننزل بقى بايه، حلوين بالسوسيس اللي احنا قطعناه شرايح. طبعا الطريقة دي حلوة جدا بقى مع مكرونة، في سندوتشات فينو، سندوتشات عيش، مبلعة نفسها يعني كده، مش هتحتاجوا تحطوا عليها اي طحينة ولا اي صوص ولا الكلام ده خالص. خليكم بس معايا لاخر الفيديو وهتعجبكم جدا الوصفة. بعتذر عشان الاضاءة يعني ما كانتش حلوة وكده. هنقلب بقى السوسيس كده، طبعا كل ده على نار على نار عالية. هنقلب السوسيس لحد ما ياخد كده اللون ويحمر، هو بياخدش وقت يعني. وطبعا انا هحط بقى شقشاق ميه كده، اللي يعرف يعني ايه شقشاق يكتب لي في الكومنتات. هنحط بتوع زمان اللي هيفهموها، شقشاق ميه صغنون كده زي ما انتوا شايفين، عشان يلم الدنيا بقى في الصينيه كده ويطلع كل الطعم اللذيذ. تمام. هننزل بقى بالتوابل، ملح وفلفل، بهارات لحمه، سنة شطة ورشة قرفة. يبقى ملح وفلفل وبهارات لحمة ورشة قرفة ورشة شطة. طبعا الفلفل والشطة قليل جدا منه عشان ما يبقاش حر قوي. ونقعد نقلبه بقى كده، بس مش كتير يعني، تقليبة واحدة لحد البهارات ما تتغلغل كده في الكمية كلها. هننزل بقى معلقة كبيرة كده صلصة معلبة، او اللي هي الصلصة الاكياس ديت الصغيرة على حسب ما عندكم، بتخلي لون السوسيس احمر وجميل وبتديله طعم جميل جدا. نزلنا الوقت بالصلصة كده بمعلقة الصلصة، ونقلب. أكلة سريعة وجميلة ومتاخدش وقت خالص خالص، والأولاد كلهم بيحبوها. غدا بقى، عشاء، رحلات، أي حاجة تنفع معاكم يعني. لانش بوكس بقى، مدرسة، جامعة. في الاخر خالص بقى هننزل بقرن فلفل رومي كده مقطعينه، وطماطمية كبيرة مقطعينها صغنن بس مقشراها. وده بقى شكله النهائي بقى كده، حاجة تفتح النفس كده، ما شاء الله على جمالها، جميل. كنت بدوقه بقى معاكم تحفة، واشوفكم في